Le caftan peut exister aussi. Il existe d'ailleurs en Asie centrale, en Turquie et d'autres contrées. ايوه، قلتش حاجه انا بقى؟ اسكت يا هو اللي بيقول. دول اخرى اللي المفروض عندها القفطان. كاين في ايران، كاين في حركات في تركيا. تركيا طلبت منا تفسيرات، حنا كنجاوبوا، ما كاين مشكل. اش كنطلب من اليونسكو وانا وجدت ليها الملف؟ هو التسجيل ديالو هو اعتراف فقط بانه هذاك العنصر عندك في البلاد ديالك وعندك الناس اللي كيمارسوه، ما كتعطيكش الحق باش يكون ديالك بوحدك. الاتفاقية. ما كتقولش لك القفطان ديال المغرب وفقط. كتعترف لك بانه عندك وعندك الناس ديالو، يقدر يكون قديم ولا ديالك، ولكن ما كتكتبش ما في الملف، ما كتقولكش دير لي قول لي بانه l'origine ديالك ولا ديالك بوحدك على الاتفاق، ولكن التاريخ العابر للحدود، يعني ببساطه كيقول لك على ان القفطان مغاربي ماشي مغربي. واش الملف اليونسكو حسب علميا هذه المساله هذه؟ انا نرجع لك كتقني فيما يخص الملف. راه الا درنا في الملف، كتبنا في الملف بانه اصل القفطان هو فلان، هو بلد فلاني ولا في جهه فلانيه، وانه d'origine، يعني الاصل والتاريخ ديال القفطان هو، ما غاديش يدوز الملف. هو الاتفاقيه ديال التراث غير المادي كتعترف بتواجد ووجود واحد العنصر تراث غير مادي في المنطقه، عنده واحد المجموعه البشريه اللي كتحملو كديرو وكدير transmission، يعني بانه موجود عندك، ولكن ما كتعترفش لك بانه ديالك. هذا خصنا نتفقوا انه فانا كنكون صريح مع المغاربه وما كنكذبش عليهم. كاين اللي كيعجبو الحال، كاين اللي ما كيعجبوش الحال، وهذا شيء مذكور في الاتفاقيه نفسها، في الفقره السادسه ديال الاتفاقيه. ما كتديهاش الاتفاقيه في التاريخ ولا الاصل، ما كتقولش الاصل، كتقول لك بانه واش عندك هذا العنصر ولا لا. ثانيا، في التقرير ديال الهيئه ديال التقييم، في الفقره 34 ديال هذا العام، كيقول لك بانه التسجيلات اللي تمات في هذه السنه ما فيش القضيه ديال الاصل او الاسبقيه التاريخيه او اي شي حاجه بانه ديالك ولا la propriété، الملكيه الفكريه ديالك. مذكور في الفقره السادسه، في الفقره 34 ديال هيئه ديال التقييم ديال هذا العام، ما فيش القضيه ديال الاصل او الاسبقيه التاريخيه او اي شي حاجه بانه ديالك ولا la propriété، الملكيه الفكريه ديالك. مذكور في الفقره السادسه، في الفقره 34 ديال هيئه ديال التقييم ديال هذا العام. حيت وشنو هي القيمه القانونيه الحقيقيه لهذا التسجيل؟ القيمه القانونيه ما عندهاش قيمه قانونيه. Donc كاينه في l'OMPI. كاينه في l'OMPI. اللي خصو الناس يعرفوا بانه الا كان شي اشكال ديال les créas، surtout في هادو les stylistes اللي كنقولوا خداو لينا لا خداو لينا، راه الا واحد un styliste خرج le caftan ديالو بالسميه ديالو en tant que caftan marocain، هو اللي خصهم يسجلوهم في الملكيه الفكريه. styliste ماشي الدوله. ماشي الدوله، حتى هذه c'est une création ديالك انت. ديالو، بحال براءه الاختراع. بحال براءة الاختراع. ما تسناش الدوله تمشي تسجل لك شي حاجه، الدوله تمشي تسجل لك شي حاجه، الدوله تمشي تسجل لك شي حاجه. انا بغيت نفتح واحد القوس وواحد المساله اساسيه، وانه هذا ماشي ترشيح ديال القفطان في حد ذاته، ولكن ترشيح ديال مجموعه من العادات والتقاليد، مجموعه من الفنون، مجموعه من الحرف اللي كتكون القفطان.